إن هذا المنتدى الذي تقيمه جامعة الأميرة نورة بنت عبدالرحمن يأتي في سياق الاهتمام بالطفولة كأحد المرتكزات الأساسية التي تستند إليها رؤية الوطن الطموحة 2030 حسب ما تمليه توجيهات خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله. واستناداً إلى الدور الحيوي للجامعات في نشر المعرفة في المجتمع، تبنت جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن الاهتمام بقضايا الطفولة من خلال عقد الندوات وورش العمل لنشر الوعي بحقوق الطفل وتسليط الضوء على احتياجاته ودور صناع القرار والباحثين والممارسين في تلبيتها. يعتبر هذا المنتدى استكمالاً لالتزام الجامعة بقضايا الطفولة المعاصرة، ومن أبرزها قضية الإعلام الموجه للأطفال. إن هذا المنتدى الذي نعقده اليوم حول إعلام الطفل ويشارك فيه نخبة من الباحثين والباحثات بجلسات الحوار وورش العمل المتخصصة التي بلغ عددها 45 ورشة، يهدف إلى لفت الأنظار إلى أهمية الاعتناء بما يتلقاه الطفل من مواد إعلامية بجميع أشكالها ومضامينها، والسعي الجاد لتوفير إعلام معاصر يسهم في نمو الطفل الصحي ويتيح للطفل ثقافة سليمة تعزز شعوره بهويته الوطنية وانتمائه إلى دينه ووطنه وعروبته، وتمده بالقيم والمفاهيم الإيجابية. وفي الختام أسأل الله أن يحقق هذا الملتقى أهدافه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح المطر، صباح الرياض التي تغمرني بالمحبة حين أصلها. بما أننا هنا مغمورين بالمحبة، دعوني أتكلم من القلب أمام المختصين في مجال الطفولة والإعلام. لن أضيف شيئاً إلا تجربة بسيطة في مراكز أهلية وفي المؤسسة الرسمية. لو بدأنا بالمؤسسة الأهلية، مركز الشيخ إبراهيم للثقافة والبحوث، كان لابد من حضور الطفل وهو اللبنة الأولى التي نبني عليها. مكتبة اقرأ للأطفال في قلب المحرق تعطي الطفل مساحة لتعلم الكثير. وأيضا تجربة أخرى في قرية من قرى البحرين، والجميل أن كان افتتاحها في فترة صعبة واستثنائية من تاريخ وطن 2011. افتتحت مكتبة الطفل في قرية المالكية، ولا بد أن أقول أن أطفال القرى ربما أكثر استعداداً ورغبة في التعلم وفي التواصل مع الآخر، وهي تجربة جميلة. في المؤسسة الرسمية في الثقافة التي نحاول أن تصل إلى كل موقع، وفي موقع تراث إنساني عالمي في متحف قلعة البحرين، استطعنا أن نؤسس نادياً للطفل، نادي أنكيرو. الاسم أنكيرو ربما قريب عليكم. من وحي هذا الاسم استطعنا أن نخلق نادياً يعرف الأطفال بالآثار. وهذا العام آثارنا انحكت، نحاول أن نروي حكايات للطفل للمتلقي لكي تكون الثقافة هي عنواننا وهي مستقبلنا وهي ما نسعى إليه. في هذا اللقاء لابد أن أكرر شكري وخالص تقديري للدعوة الكريمة من مديرة الجامعة معالي الدكتورة هدى على هذه الدعوة الكريمة، وأكثر من سعيدة بكوني جزء من هذا التجمع الرائع. ألف شكر لكم. الأخوات والإخوة، لقد أحسنت هذه الجامعة في تبنيها المبكر لقضايا الطفولة والاهتمام بها، وهي تستحق على ذلك كل تقدير وثناء لريادتها وجهودها في هذا الموضوع الحيوي. وكل أمل أن تجد مخرجات هذا المجهود صداها، وأن تنعكس على السياسات العامة المعنية بتربية وتنشئة وتعليم وتحصين بناتنا وأبنائنا، ليكونوا قادرين على مواجهة تحديات هذا العصر الجديد والتكيف مع متطلباته بما يحقق تطلعاتهم وتطلعات مجتمعنا الخيرة. إن القول بتحول عالمنا إلى قرية أصبح حقيقة، وتتفق كثير من التقديرات على أن الفرد حالياً يصرف 3 ساعات يومه أمام وسائل الإعلام والاتصال المختلفة. لقد كانت الحكومات قادرة على سن القوانين الوطنية
التي تحمي هؤلاء المعرضين لتأثيرها السلبي أو يخشى عليهم منها، وكانت قادرة أيضاً على فرض الالتزام بشروط تحمي الطفل والفرد والمجتمع من هذه التأثيرات. إن ذلك القلق الذي ساور جيل التلفزيون تجاه تأثيراته في الأطفال والنشء والشباب لا يقارن بالقلق الذي تعيشه مجتمعات اليوم بسبب الثورة التكنولوجية التي شهدها العالم خلال العقود الثلاثة الماضية في مجال تقنية المعلومات ووسائل الاتصال. ومن هنا فإن القلق المضاعف على شريحة الأطفال والنشء والشباب في مثل هذا الوضع أصبح مبرراً ومعضلة وطنية في كثير من بلدان العالم، فإن ما تتلقاه هذه الفئة العمرية شديد الأهمية، لأنها ستكون مستقبلاً ما تعلمته في هذه السنين المبكرة من حياتها. إن كل هذه السلبيات لا تلغي الجوانب الإيجابية للتطور التكنولوجي. الأخوات والإخوة، إننا هنا في المملكة العربية السعودية لسنا استثناءً مما يجري في هذا العالم الواحد المتشابك والمتداخل. قد يكون التحدي اليوم أكبر في ظل ثورة المعلومات والاتصالات المفتوحة وانتشارها بشكل غير مسبوق في بلادنا، وهو ما يحتم علينا الحذر مما يتلقاه أبناءنا وبناتنا عبر هذه الوسائل الإعلامية المختلفة. لا بد من إجراء بحوث ودراسات متعمقة تفيدنا بحقيقة هذه الظواهر، والعمل على تطوير سياسات عامة للتعامل معها بحكمة. وينبغي لجامعاتنا وجامعة الأميرة نورة بنت عبدالرحمن بالتحديد أن تكون في طليعة هذه الجهود. So to organize our thinking for the rest of this conference, I thought I would raise the question about what our goals are for our children. One of the important differences between many of the new media and television are that many of them are interactive. You tap, swipe, click. You can change the media just as the media changes you. And then today's media connect to the internet, and that connects us to the entire globe. And there are platforms such as Instagram and Facebook that connect us all. We also want to ask, what do the new media displace and what do they replace? And a few short answers are that they take up time that children and families and teachers may use better doing other things than attending to some of the media. They displace people, they displace face-to-face social interactions. And they may replace books, and they may replace in-person human interaction. Here's just a little about what we know about the risks and limitations of technology for very young children. Brain development begins before birth, and it is never more dramatic nor more vulnerable than in the first 3 years of life. Under 30 months of age, there is really no learning at all from screens alone unless the infant is interacting with a parent or other caregiver very carefully. So that children can only learn from educational programming at 30 months of age if it is carefully designed with that intent in mind, and if it is designed to engage a parent or teacher to work with the child with the new media. It does not teach children when they are left alone with it under age 30 months or 2.5 years. So what I'd like to emphasize is how children grow, develop, and learn, because that's what we have to understand if we're going to understand the risks and potential of the new media. The goal is to begin the relationships with parents and other caregivers, which are the primary way in which children learn.
And in order to learn in relationships, children and parents need emotional availability, which I would define as the capacity of two humans, for example, an infant and a parent, to be authentically present in the moment. And here you can see how when we are always checking our smartphones, it interferes with our emotional availability and may prevent us from the most important role that we play in supporting very young children's development. And most of all, children learn in relationships, not just with their parents, but with everybody in their family, schools, and communities. So, what are the implications for children's media? I would propose that we should look for children programming technology, not technology programming children. Media should be active, interactive, and promote social interactions. They should promote exploration, experimentation, discovery, invention, creation, and creating together with other people. The form and content of media should be driven by the child's goals, the family's goals, and guided by cultural values, which means that they have to be elaborated individually in each cultural group. And media should not be addictive and must leave time and space for other experiences and activities that are not related to media that promote health development and learning. To conclude, and this is what we would want technologies to do for parents if they are going to use technologies in media, we want them to support parents to be able to be the kind of parents they want to be for their children. And to do that, parents need to perceive themselves as competent, to feel empowered to make a difference for good in their children's lives, to feel connected to a web of supported relationships, to feel connected to their pasts, and that means to their cultures, to be emotionally available in the present, and to dare to hope for their children's future. Thank you very much. أنا كنت أتكلم في ورقتي هذه وفي بحثي إنه الحفاظ على الهوية الوطنية يتطلب منا حماية 4 مكونات. من أخطار 4 آفات باستخدام 4 ركائز، يعني 4 في 4 في 4، نستطيع من خلالها نطلع بهوية وطنية بإذن الله تعالى راسخة ومعززة في أنفس أفراد المجتمع ككل. الأركان الرئيسية للهوية: الأول الدين، الأمر الآخر اللغة، الثالث الوطن والأرض، والرابع الموروث الثقافي. طبعاً الآفات والأخطار التي يجب أن نحمي الهوية الوطنية منها 4. أولها الإعلام المستورد. الإعلام المستورد يا أخواني وأخواتي أشكاله كثيرة جداً، لكن يجب علينا أن نحافظ على الوسائل الإعلام الموجهة المناطقية القبلية، لا أريد أن نفصل أكثر. أيضاً عندنا التلقي غير المنضبط. الناس أصبحت تتهاون في مسألة التلقي، في مسألة القراءة، اقرأوا ما شئتم. الصحيح لا. الأمر الأخير الركائز ال4 المهمة في ترسيخ الهوية الوطنية. الأسرة، دور الأسرة بالذات الأمهات عليكم دور عظيم جدا. هناك أمور تفصيلية كثيرة في المدرسة أيضا الحديث يطول حولها. في المسجد أيضا الأنظمة، أنا بحثت في الأنظمة ووجدت الأنظمة السعودية من أروع الأنظمة في إبراز الهوية الوطنية. إذا أردنا نتكلم عن الإعلام والهوية الوطنية، نجد أننا يعني لابد أن نتحدث عن جوانب 3: الأمن الفكري والهوية الوطنية والإعلام. الهوية هي الجذر الثابت الذي يقوم عليه بناء الأمة. التنشئة الاجتماعية للفرد تسهم فيها 3 مؤسسات اجتماعية كبرى بشكل كبير: الأسرة والمدرسة والإعلام. من المؤسف أن الإعلام المتاح للأطفال العرب بشكل عام وليس فقط السعوديين إعلام أجنبي في معظم ما يقدمه من مواد.
رغم أن المواد العربية هي بلا شك أفضل من الأجنبية، إلا أنها مع ذلك تظل تفتقد مكونات الهوية الوطنية الخاصة بالمملكة. الأطفال بطبيعتهم ينجذبون إلى المصادر الإعلامية ويتعلقون بشدة بهذه المصادر، فيمتصون ما فيها كقطعة إسفنج. في كون الإعلام الموجه للطفل كما قلت يعتمد على منتجات أجنبية. المنتجات الأجنبية لها تأثيرات سلبية. يكون مضمون ما يطرحه المصادر الإعلامية بشكل عام كلها مختلف عن ما يجده الطفل في أسرته أو في مجتمعه. فهذا الانفصال ما بين الحياة الواقعية التي يعيش فيها الطفل وما يراه في وسائل الإعلام يصيب الطفل بذبذبة فكرية فيما يتعلق بالهوية الوطنية والشعور بالانتماء. النتيجة صرنا نرى على الواقع، نرى أطفالنا بلا هوية محددة. إعلام الطفل حالياً كما يظهر مهمل كثيراً. في الواقع ليس عندنا أي اهتمام ببناء إعلام خاص للأطفال. لتحقيق الأمن الفكري نحن في حاجة إلى مواد إعلامية قادرة على أن تبث قيم المرونة في تفكير الأطفال، تدرب الأطفال على مهارات التفكير العلمي الاستدلالي، تناقش مع الأطفال بصورة مبسطة ما يتعلق بوطنهم من المخاطر السياسية وما يهدد أمنه ويسيء إليه، وتربط ذلك بحياتهم وسعادتهم. تطلع الأطفال على تاريخ بلادهم وتعرفهم برموزه وفنونه وعاداته، بحيث نردم الفجوة الحالية التي تفصل بين الأطفال وبين حياتهم ومجتمعهم وثقافتهم. أنا عن تجربة حقيقة من خلال ما قدمناه في ملتقى دور الخدمة الاجتماعية هو الأمن الفكري، ومن خلال التوصيات التي طرحت في هذا الملتقى من خلال المتحدثين الذين تم استضافتهم، كانت أهم نقطة في هذه التوصيات وكررها جميع المتحدثين اللي هي الاهتمام بالهوية الوطنية من خلال الوعي الفكري على مستوى الشباب كافة. الأمن الفكري بشكل عام نقدر نقول أنه هو نشاط ذهني مرتبط بالعقل، وهو أيضا كل الإجراءات السياسية والاجتماعية والدينية التي تسعى إلى تعزيز الأمن والاستقرار وحماية مصالح داخليا وخارجيا. طبعا المملكة العربية اهتمت بهذا المجال من خلال وزارة التربية، وطرحت العديد وأطلقت مشاريع عدة في مجال رعاية الفكر وتعزيز السلوك، أيضا من خلال تحت شعار فكر آمن وحياة مطمئنة. كل هذه الأشياء تسعى إلى أن تقدم مجالا آمنا وخصبا للطفل. وبحكم ما ذكر الأخوان أن مجال الطفولة هو مجال واسع ومهم لتشكيل الهوية، نجد نفسنا حقيقة عاجزين عن أن نقدم جانب واضح في هذا المجال، وبالذات في مجال وسائل الإعلام. من الأشياء التي يجب أن يقدمها الإعلام استثمار التراث الإسلامي في توعية وتوجيه النشء نحو الولاء للوطن واستلهام معاني التسامح، تناول وسائل الإعلام مادة تثقيفية تعليمية موجهة للطفل لتعميق وتطبيق وإثراء مفهوم الوطنية والمواطنة بطريقة موضوعية لا سيما في المناسبات الوطنية. الاهتمام بها في مجال المناسبات الوطنية مجال مهم جدا جدا ليستقي الطفل منه التراث الخاص، ليستقي معالم دينه، يستقي بعض المعارف الخاصة به في هذا المجال. اهتمام الإعلام بتطبيق خلاصة الدراسات الأكاديمية والأبحاث الفكرية والمؤتمرات التخصصية. On
as a researcher, it is very nice for me to speak to people who are actually doing the work, who are producing the material, and raise the concerns not from a theoretical perspective only, but from a practical standpoint. In our session, we will be focusing on preschool children, ages from 3 to 6, and the effect on media on particular aspects of their development, mainly their language development, their social, emotional, and their play. We will end this session with some guidelines or suggestions on what makes a good media material. So I will start with Dr. Natasha, who is mainly concerned with TV productions, and then we'll move to Nicole, who is more concerned with the applications, with computer applications. I have some knowledge that I can impart to you as to how to make your TV shows or products more educational. In television, for preschool television, most children know language by the time they're 3. Yet, as you mentioned, they are learning new words. When they're learning new words, to make the television programs more educational, you need to think about certain things. For example, if you are teaching them a letter, the letter Aleph, you need to have a human's mouth saying the word. Aside from that, there are obvious ways of teaching language development in terms of social interactions between two characters discussing something, pausing, asking questions, waiting for the other to respond before stating something, and even doing it wrong and showing children why that doesn't work. Even having one character interrupt the other and then having the second character say, "You keep interrupting me, and how can we converse and how can we talk if I can't ever tell you how I feel?" This is modeling in the television world. I'm going to turn it over to Nicole, who will speak a little bit more in terms of apps. So in terms of digital application, the child is using the iPad. They're in control. They're driving the experience. So when they're playing on the iPad, they could emulate letters. They can trace with their finger. They can get feedback from the computer. So it's more of a give and take experience. So they're getting immediate feedback to know whether or not there is a right or wrong answer. And then the application can give them positive, constructive reinforcement in terms of rewards to know if they're achieving the learning task. How do we enforce the social emotional skills through media? There has been a huge push in the US and the UK as to how we can do this. Part of my job is to come up with a curriculum that is already mandated in that area and to teach the producers how to put that in the television show. So some television shows solely focus on social emotional skills. A good one in the UK would be Bing Bunny, and a good one in the US would be Sesame Street or any of the Sesames. That's a huge part of it. Another one is Daniel Tiger's Neighborhood. There's lots of new shows out that focus on this. I'd like to talk a little bit about active play and how child play has been changed, the imaginative play has been changed, how media is restricting or putting rules or too much stimulation or too much direction on children's imagination. In the interactive world, that's what I love about creating apps, because it's all, as I said earlier, it's all about the child taking control. And as an app developer, I'm giving the child a playground, a digital playground for them to dive in and have fun, whether it's a specific overt educational app or it's something that's a bit more subjective and fun. So it's my job as an app developer to make sure that there is a structure, there's a safe structure with defined content, and also through the use of characters and songs and a narrative, the child can then learn and build upon their skills as they're playing the app, which is really a wonderful experience for them. I think it would be very useful to get your expertise in giving some guidelines on how to choose a good media. We need to make it educational and entertaining and choose the right programs for them. You can go on to commonsensemedia.org, type in any movie, any TV show, and get an independent evaluation of is it educational.
It's for parents, so it's not a lot of reading. It's a quick educational. Then you can see what about it is educational. They'll rate it on a 5-point scale. They'll have language. Is there negative language? Are there curse words that you wouldn't want your child to hear? There's one box called sexual. Is there sexual activity? Are they hugging? Are they kissing? What are they exactly they're doing in this show? So you as the parent can decide, I'm okay with those words, I'm not okay with those words. I'm okay with the fact that 2 characters hug, or I'm not okay with that. You as a parent can decide that for yourself. So there's new platforms, new ways to do that online so that you as parents can choose for yourself. برنامج افتح يا سمسم برنامج بدأ في 1979 وعاشت 10 سنين على التلفزيون، وبعدين صار حرب العراق وصار دمار في استوديو. في 2010 بدأ الفكرة هات نرجع برنامج افتح يا سمسم أو نعمل برنامج أخرى للأطفال، وأخذتنا أكثر من 2 سنين وإحنا بس نعمل مؤسسة البرنامج. فحاليا احنا خلصنا الموسم الأول اللي هو عبارة عن 28 حلقة، واحنا حاليا انه بدينا في انتاج كمان 28 حلقة راح ينزلوا في الشهر رمضان الكريم. اللي انا بفتخر فيه اكثر شيء صار عندنا طاقم من كل منطقة الخليج اللي بيشتغلوا معنا في افتح يا سمسم. طبعا في البرزنتيشن هذا انا بحكي لكم يعني قصتي الشخصية وخبرتي، يعني من وين ما بديت وين وصلت الحين والاسباب اللي خلتني ابدا في هذا الشغل. فانا انامل تك هي شركة انتاج. بدايتنا بدينا ننتج ابس، تطبيقات على المتاجر مثلا زي الاب ستورز مثلا امازون، اي تيونز، وبعدين يعني بدينا بعد السنه الاولى بدينا ننتج كمان فيديوهات تعليميه وانترتيننج كمان، يعني انها تكون بالنسبه للاطفال يعني مسليه. التركيز في شركه انامل تك طبعا كان على اللغه او تعلم اللغه، والاعمار اللي كنا نركز عليها هي اعمار ما قبل المدرسه. طبعا هذه تبدا اللغه تتكون في هذا العمر ما بين طبعا 2 إلى 5 سنوات. الحين الاطفال زي ما احنا عارفين في هذا العالم في هذا الوقت يعني هم متعودين على التكنولوجيا، فاذا ما عجبهم الشيء نو واي، حتى لو قعدتيها قدامها قلتي هذا تطبيق تعليمي باللغه العربيه مستحيل تتعامل معاه لانه يكون الكواليتي سيء. فبيسكلي الباكا هو شخصيتنا اللي احنا علامتنا التجاريه الرئيسيه. تطبيقاتنا طبعا موجوده على ستورز، فاحنا دائما مثلا لما قبل ما ننزل اي منتج لازم نسوي يوزابيلتي ستاديز، نقعد مع الاطفال نجرب الابس معاهم، نشوف هل هم مثلا مستوعبينها يقدرون يتعاملوا معها بسهوله، نعمل تغييرات نرجع نجربها معاهم مره ثانيه. حتى بالنسبه للفيديوهات عندنا فوكس جروب من الامهات نرسل لهم الفيديوهات يورونها اطفالهم، وبعدين يرجعوا لنا الفيدباك انه والله احنا عجبنا كذا غيروا كذا. فانا احس انه لازم يكون في دائما تعامل مع الجمهور، ايش يبغى الجمهور منك. الاعلام منتج وكل واحد بيستخدمه ببيع بضاعته. شفت قديش انه الاعلام perception change، وهذه فكرته. الله اكرمني بابن في عام 2003. في 2006 رجعت البيت وفي بالي في موضوع الإعلام والتغيير، بس كنت حاطه يعني زي ما يقولوا في الباركينج سلوت، ما كنت بشتغل عليه. رجعت لقيت ولدي لابس سوبرمان. طبعا كان حلمي أحفظه القرآن فتفاجأت إنه لابس سوبرمان. فاكتشفت إنه مهما أسوي الإعلام إذا ما استطعنا أن نمتلك فيه البرسبشن شيج ما حنتغير. وبدأت أقرأ في موضوع القدوات. أنا بالنسبة لي من أكثر الأشياء اللي حببتني في ديني مسلسل عمر المختار ومسلسل الرسالة. كنت عمري 8-9 سنين، شاهدت الفيلمين دي رحمة الله على مصطفى العقاد. فيلمين بسيطة غرزت فيا بطل. بدأت بعضها فكرة إنه إذا الأطفال يحبوا الأبطال ليش ما نطور بطل جديد. فكانت هذه خربشات قبل 5-6 سنين مع مجموعة من الفريق اللي معاي، إنه طب ليش ما نسوي بطل اسمه بلال. إذا غاندي أصبح بطل، إذا عمر المختار أصبح بطل، معناته السينما وصلت الأبطال دي للعالمية وحتى لينا. طبعا ليش نستثمر في الأفلام؟ إحنا ممكن نحط 2 مليار في أرض أو برج، بس ما عندنا استعداد نحط 5 مليون عشان أفلام كرتون للأطفال. ما عندنا استعداد نحط 5 مليون عشان نغير فكر وسلوك أبنائنا، عشان بدل ما يقتدوا بسوبرمان وسبايدر مان يكون عندهم أبطال حقيقيين يقتدوا بيهم. perception change، أفلام حرام. perception change، سينما حرام.
لكن حفلات راقصة غنائية من أمريكا مو حرام. It's all about perception change. It's all about إعلام، وهو كيف بيوصل لنا وكيف بنتبناه بدون ما نشعر أو نتحقق إذا المعلومة اللي بتوصل لنا صحيحة أو لا. في اليابان عندهم perception change، اللعبة دي يمكن كلنا نعرفها ونشوفها. في اليابان يعطوها للأطفال وهم عمرهم 6 سنوات. كل طفل في اليابان يعطوا له هي، يخبطها إيش هيصير؟ ترجع، يخبطها ترجع. البرسبشن تشينج اللي بيثبتوا له هو في عقله مهما تطيح حتطيح، أوقف بسرعة، لا تجلس طايح، كلنا حنطيح، كلنا حنفشل، كلنا حنسقط، بس إياك تبقى. وهذه هي اللعبة سبحان الله كان لها أثر كبير في موضوع البرسبشن تشينج حقهم. بعد كل التحديات والمشاكل اللي واجهتني هنا قررت أني أتفرغ للفيلم. كان في 2013 الحمد لله، بعدها ب4 سنوات من العمل أو 3 سنوات ونص خلص فيلم بلال. عرض في أكثر من 18 دولة حتى الآن. عرض في نيويورك، في لوس أنجلوس، في أستراليا. فاز بجائزة في مهرجان كان السينمائي بست انسبايرنج ستوري في الانيميشن داي. فاز في أفضل 5 أفلام على مستوى قارة آسيا وأستراليا. والحمد لله الفكرة الرئيسية اللي نبغاها أترشح للأوسكار ودخل في السباق، بس للأسف ما وصلنا للمراحل النهائية. الهدف الرئيسي اللي كنت أبغاه الحمد لله أتحقق في الصورة دي. هذا قبل سنة تقريبا كنا في مهرجان افتتاح فيلم في دبي، واللي على أقصى اليسار آدولي اللي سوى صوت بلال الكبير، وفي أقصى اليمين جيكوب اللي عمل صوت بلال الصغير. فبعد ما صورنا المصور قالوا لا زهموه تاني، قالوا تعال ناخذ صورة ثانية. استغربت ليش يبغى؟ قال لي أيمن let's do like بلال، خلينا نسوي زي بلال. وسووا أحد الشعار. بصراحة فرحت إنه وصلت لهم القصة ووصلت لهم الرسالة رغم إنهم غير مسلمين، ووصلت لهم إنه بلال بطل. هذا هو الأول باب اللي أبغى أوصله للناس، بعد كده هم سيقرأوا وهم حيبحثوا عنه. هذا كان قبل سنة وشوية. قبل 3 شهور فوجئت إنه كان في حفلة في لوس أنجلوس. جيكوب اللي سوى بلال الصغير سوى فيلم مع ويل سميث، والفيلم اسمه كلاترال بيوتي. كان قبل 3 شهور تقريبا حفل افتتاحه في لوس أنجلوس. فبتفرج في السوشيال ميديا بقرأ، لأن عندي علاقة مع ويل سميث كمنتج ومع جيكوب، فبشوف فيلمهم متى حينزل في دبي وايش سوى في لوس أنجلوس. لقيت الصورة هذه قبل 3 شهور. كلمت جيكوب قلت له يعني استغربت منه انه ليش مسوي الحركه دي بعد 1.5 سنة يعني الموضوع ده. قال لي من يوم ما سويت بلال وانا ماني قادر، يعني لحظه اللي قال فيها احد واتحدى فيها كل شيء عشان مبدا. قال لي انا صرت اقول احد لاي شيء في الحياه صعب وبسويه، يعني صارت بالنسبه لي سلوغن وصرت حريص جدا عليه. وبالفعل هنا تذكرت الجمله اللي قالت لي هي الدكتوره قبل 10 سنوات، انت بتعمل perception change. وتذكرت طبعا الآية ليس عليك هداهم. هدفك مو انه احد يتغير، هدفك مو انه احد يغير، انت هدفك انك تغير له البرسبشن. واعتقد هو ده يمكن اكثر شيء عندنا اليوم، هدف انه بس نبى نغير البرسبشن حق الناس عن ديننا بس. وما اعتقد حنوصل لهم باسرع من الاعلام وباسرع من الاخلاق.